ورحمة الله وبركاته. معاكم حمادة. هركب في عربية كيا كارنز. دي الكاميرا القديمة بارزة بره زي ما انتم شايفين اهو. هركب واحدة غير عشان هي بايظة وهرجعها ورا. وادي الكاميرا اللي هتركب اللي هي 360 دبل بيز. نفك ونرجع معاكم تاني بعد ما فكينا بعد عذاب المسطرة بتاعتها اهي. هنفك الكاميرا القديمة اهي تحت، نفكها عشان نطلع بالكابل بتاعها، نفك ونرجع تاني. العربية دي كانت جاية الكاميرا بايظة والكيس ما كانش بيسيف، فكان يقعد بتاع 10 دقايق عشان يفتح. كده الكاميرا شغالة اهي، والكاميرا محترمة، والكيس شغال زي الفل كده. تسلم ايديك يا هندسه وربنا يبارك لك. ومعانا استاذ هشام. شكرا هندسه على ذوقك وعلى ادائك الرائع دوت، حبيبي يا استاذ وربنا هشام، يوفقك دايما ان شاء الله. ايه رايك في الشغل اللي عملناه لا ده؟ تسلم ايديك بامانه يا عم. والكاسيت كان داخل لجوه، ظبطناه اهو وطلع لبره اهو. قصينا الفريم وحطيناه في الجناب. تمام يا شكرا باشا. هندسه، تعبناك معانا وشايفينه افضلك، وتسلم ايديك. الف مبروك يا باشا. الله يبارك حبيبي يا باشا.